سلام يا سيدنا. سلام ونعمة وبركة. اولا يا سيدنا احنا مبسوطين جدا ان احنا مع نيافتك، ودي فرصه عظيمه لينا احنا كشباب. في اسئله كتير جدا في اذهاننا الاسبوع الالام. مبسوطين جدا ان احنا مع نيافتك وهنعرف الاجابات بتاعتها. وأنا اللي مبسوط أكتر إني أكون معاكم وعمال أصلي إن ربنا يعطينا كلمة تصل إلى قلوب الشباب. شكرا يا سيدنا. في بدايه اسبوع الالام دايما احنا كشباب بيكون عندنا تخوفات من حاجه متكرره دايما، اللي هي في بدايه اسبوع الالام دايما يقولوا لنا ان احنا لازم نكشر ولازم نكون زعلانين، ما نشربش كولا، ما نطلعش مع اصحابنا، ما نخرجش، ما نعملش اي عادات بتبسطنا لمجرد ان احنا في اسبوع الالام. أولا يعني إيه نكشر؟ لا، في أسبوع الآلام بتكون فترة تعزية شديدة، مش تعزية عادية، وبالتالي تبقى فترة مفرحة روحيا. مش نكشر، لا ما نكشرش أبدا، بالعكس. فترة أسبوع الآلام فترة مفرحة عن أي أسبوع في السنة كلها. أما حكاية ما نشربش كولا دي هي شيء من النسك لكي نسير مع الرب خطوة بخطوة في آلامه، مش حكاية ما نشربش كولا. احنا هنتكلم إزاي نقضي أسبوع الآلام. تمام يا سيد. في بدايه اسبوع الالام دايما احنا كشباب بنكون مستنيين الفتره دي وبنقول عليها انها اقدس اسبوع في السنه، وبالاخص في ناس ممكن ما تكونش صايمه اسبوع الالام، لكن اول ما تكونش صايمه الصوم الكبير، لكن اول ما يجي اسبوع الالام ما ينفعش ما نصوموش. فعايزين نعرف من نيافتك ازاي نعيشه، ما يعني عيشه حقيقيه ويكون اسبوع مختلف عن اي اسبوع. أولا يعني إيه حد ما يصومش الصوم الكبير؟ يعني إيه حد في الصوم الكبير ياكل بيض وجبنة؟ يعني إزاي؟ لا، الصوم الكبير ده من أول يوم كلنا نصومه، إنما طبعا أسبوع الآلام ليه قدسية أكتر من الصوم الكبير جدا. أنا بس عايز أقول ما هي قصة خلاص هنا، لأن أنا حاسس إنه 90% من الشباب ما يعرفوش قصة خلاص هنا اللي هي أسبوع الآلام. باختصار يعني الخطية لها 5 نتائج. نمرة 1 الحزن، نمرة 2 المذلة، نمرة 3 الاضطراب والقلق، نمرة 4 اللعنة، نمرة 5 وجع القلب. دول نتائج أي خطية، وليها عقوبة اللي هي الموت. فرب المجد حمل خطايانا وجاز الآلام لكي يخلصنا من نتائج خطايانا، وجاز الموت لكي يخلصنا من عقوبة خطايانا. أقول الجملة دي تاني لأن دي اللي نفسي إنه كل الناس يعرفوا قصة خلاصهم، إن ربنا حمل خطايانا وجاز الآلام ليخلصنا من نتائج خطايانا، وجاز الموت ليخلصنا من عقوبة خطايانا. يعني إيه حمل خطايانا؟ في آية مهمة جدا في أشعياء 53 بتقول إيه؟ ملنا كل واحد إلى طريقه والرب وضع عليه اسم جميعنا. الرب هنا الآب وضع على الابن القدوس اسم أو خطية جميعنا. في جملة سمعتها من قداسة البابا شنودة أكتر من 5000 مرة، إن الرب حمل جميع الخطايا لجميع الناس في جميع العصور. يعني من آدم إلى المسيح 5500 سنة، من المسيح لغاية النهاردة 2025 سنة، يبقى الاتنين حوالي 7525 سنة. بافتراض إن العالم هيقعد لغاية 10,000 سنة، بافتراض. فالمسيح حمل جميع الخطايا لجميع الناس من آدم إلى آخر الدهور اللي هي 10,000، لو بافتراض إنها تكون 10,000 سنة. يعني أنا النهاردة عندي 65 سنة، لو أنا هعيش 70 سنة، المسيح حمل خطايا 65 سنة وخطايا 5 سنين اللي جاية. فدي حمل جميع الخطايا لجميع الناس في جميع العصور.
ولحظة حمل الخطايا دي كانت في جثيماني، وده اللي خلى المسيح يتصبب عرقا بلون الدم، وكان في الهواء الطلق، بينما بطرس الرسول معلمنا القديس بطرس الرسول كان في أوضة مغلقة وكان بيصطلي، وده في الهواء الطلق وعرقان، لأنه لحظة نزول الخطايا على رب مجد كانت لحظة صعبة جدا، كانت ضغطة شديدة جدا. وأشعياء النبي بيقول في أشعياء 53 من الضغطة أخذ. في بحث مهم جدا في الإنترنت، يا ريت أي حد من اللي بيعرفوا إنجليزي يقروه كويس، اسمه Physical Death for Jesus Christ. البحث ده عملوه 35 أستاذ من أساتذة الطب على مستوى العالم، تجمعوا مع بعض وعملوا البحث ده، وبيتكلموا بقى عن لحظة حمل الخطايا دي، إنه في اللحظة دي المسيح تعرض إلى، هقول بالإنجليزي severe anxiety and intense agony. agony يعني ضغطة نفسية، intense فظيعة. أنا قعدت أسأل نفسي كم خطية حملها المسيح؟ ومن آدم لآخر الدهور غالبا هيبقى حاجة زي تريليون واحد، لأن احنا النهاردة 8 مليار، من سنتين كنا 6 مليار، من آدم لغاية النهاردة مليارات، ولغاية آخر الدهور مليارات. طب التريليون دي اضرب بقى في كم خطية. فحمل مسيحنا القدوس هذه الخطايا وتعرض للإنتنس أجوني، ده ضغطة نفسية شديدة، ووصفها أشعياء النبي، قال من الضغطة أخذ. فالدكاترة دول قايلين إيه؟ إنه نتيجة الإنتنس أجوني ده اتعرض لحالة اسمها هيماتوهيدروزيس. الحالة دي معاها ارتفاع في ضغط الدم أكتر من 300. اللي فينا ضغطه بيرتفع 150 تبقى دماغه هتتفجر، فده أكتر من 300 يؤدي إلى رابتشر للكابيلاريز أو انفجار للشعيرات الدموية. فالانفجار في الشعيرات الدموية دي فنقطة نزلت في الخويصلة بتاعت العرق، فالعرق جوه الخويصلة تلون بلون الدم، فتصبب عرقا بلون الدم، وده اللي مكتوب في الكتمارس القبطي بتاعنا الدقيق. فكان لازم يحمل الخطايا عشان يجوز الآلام ويخلصنا من نتائج خطايانا، ويجوز الموت ويخلصنا من عقوبة خطايانا. أنا بداية كلامي قلت إنه نتائج الخطية 5. أول حاجة من نتائج الخطية هو الحزن، فمسيحنا القدوس حمل خطايانا بالأحزان المرافقة لها، وده اللي وصفه أشعياء النبي وقال أحزاننا حملها، وقال مختبر الحزن، وقال والرب سر أن يسحقه بالحزن. يعني والرب وضع عليه اسم جميعنا وسر أن يسحقه بالحزن، وادانا الفرح الكامل. قال وأنا أعطيتهم فرحي كاملا فيهم، كما ورد في يوحنا 17. نمرة 2 حمل خطايانا بالاضطراب والقلق المصاحب لها. أي واحد عنده خطية بيبقى قلقان ومضطرب. وفي العهد القديم برضه في أشعياء النبي بيقول وفي جيله من كان يظن أنه ضرب من أجل اسم شعبه. وبرضه قال أشعياء النبي تأديب سلامنا عليه، هو اللي ياخد التأديب وإحنا اللي ناخد السلام. عشان كده مسيحنا القدوس قال سلامي أعطيكم، أنا اللي هاخد التأديب والضرب واديكم السلام. نمرة 3 حمل خطايانا بمذلتها. في سفر هوشع يقول إيه؟ أخطأوا فأبدل كرامتهم بهوان. هوان والمذلة، الخطية معاها هوان ومذلة، والتوبة معاها كرامة. هو شال الهوان والمذلة وادانا المجد، قال وأنا أعطيتهم المجد الذي أعطيتني.
نمرة 4 حمل خطايانا بلعنتها. قديس بولس الرسول يقول صار لعنة من أجلنا وادانا البركة، باركناكم بكل بركة روحية. حمل خطايانا نمرة 5 بأوجاعها وادانا الشفاء. أوجاع فظيعة، وبرضو أشعياء النبي قال أوجاع نتوجع بها، وبحبره يعني بجراحاته شفينا. من حوالي 20 سنة تقريبا 2005 كان الفيلم بتاع ميل جيبسون ده، طلبوا انه يعرض في السينما المصرية قبل ما ينزل في الانترنت. فمدير امن الدولة لشؤون الكنيسة كان صاحبي قوي ساعتها قوي يعني، فكلمني قال لي عايزين يعرضوا الفيلم. قلت له ماله يا فلان بيه؟ قال لي انا قلت اشوفه في الاول عشان ادي قراري للوزير. بعدها ب3 ايام قال لي انا شفت الفيلم. ايه؟ واحد بيتضرب. فانا قلت له بص يا فلان بيه، عندنا آية بتقول ايه؟ ونحن في أشعياء النبي برضه أشعياء 53 برضه، ونحن حسبناه مضروبا ومصابا من الله. قال لي مش بقول لك؟ قلت له لا، شوف كمالة الآية، وهو مجروح من أجل خطايانا، دي بداية الرحلة، مسكوق من أجل أثامنا، دي نهاية الرحلة، وبجراحاته شفينا. قال لي لا اشرح لي. قلت له لا دي عايز قعدة، لا دي عايز قعدة. قال طب إن شاء الله نبقى نقعد، وما قعدناش. فحمل خطايانا بأوجاعها وادانا الشفاء. عشان كده بنقول كل يوم في الفصحى المسيح مخلصنا جاء وتألم عنا لكي بآلامه يخلصنا من نتائج الخطية، ومات على الصليب وأعطانا الحياة، خلصنا من عقوبة خطايانا. فدي قصة خلاصنا. أنا عايز أقول لكل واحد من الشباب، الخطايا اللي شالها المسيح جزء منها خطاياك أنت بالاسم. الأحزان اللي شالها المسيح، والاضطراب اللي شاله المسيح، واللعنة اللي شالها المسيح، والمذلة اللي شالها المسيح، والوجع اللي شاله المسيح، جزء منها ليا أنا بالاسم، وليك أنت يا تودروس بالاسم. وبالتالي ينابيع الخلاص إنه ربنا شال الأحزان عشان يدينا الفرح، شال التأديب عشان يدينا السلام، شال اللعن عشان يدينا البركة، شال المذلة عشان يدينا المجد، شال الأوجاع عشان يدينا الشفاء. هذه ينابيع الخلاص. احنا برضو جزء من ينابيع الخلاص دي، خاصة بي أنا وبحضرتك وبكل شاب. فدي قصة خلاصنا، ودي قصة أسبوع الآلام. في ضوء كده بقى كيف نقضي أسبوع الآلام؟ نمرة 1 نهيئ أنفسنا قبل أسبوع الآلام. اللي عنده خطية يتوب عنها، واللي عنده مشغولية يخلصها، واللي عنده مشكلة يحلها، ولو مشكلة كبيرة يأجلها. نمرة 2 يا ريت كلنا نتفرغ تفرغ كامل، يا ريت. وإذا ما قدرناش نتفرغ تفرغ كامل، على الأقل نص تفرغ، إنما ما يبقاش يوم عادي بالنسبة لي. نمرة 3 ننتظم على الكنيسة جدا. نمرة 4 نتنسك قليلا. اللي انت بديت في الأول وقلت بيقولوا لنا ما نشربش كولا، فعلا بيتقال كده، وبرضه ما ناكلش أكل عادي. يعني قداسة البابا شنودة كان في أسبوع الآلام دقة بس فقط. ولما عيوبي ابتدى يغسل كلى في آخر 3 سنين، أنا في يوم قلت له يا سيدنا حللني قداستك، أنا ليا طلبين. قال لي اتفضل. قلت له شوية زيتون بس مع الدقة، يعني شوية زيت. قال لي ما أنا بشرب السائل اللي بنشربه ده علشان الكلى اللي بنغسلها. لا ما هو فيش. الطلب التاني كنت عايز أقول له ياكل فول،
فرحت ساكت. لما ما وافقش على الزيتون هيوافق على الفول. طبعا مش كل واحد مطالب بكده، بس أنا بحكي لك اللي كان عنده 88 سنة وبيغسل كلى رفض إنه ياكل زيتون. عشان كده بنقول ما نشربش كولا كشيء من النسك، عشان إحنا ماشيين مع المسيح خطوة بخطوة. خامس حاجة وأهم حاجة بقى، إن إحنا في كل موقف نعمل حوار مع الرب. نعمل حوار مع الرب يوم الاثنين جنب شجرة التين، يوم الأربع لما سكبت الطيب، يوم الخميس هو بيغسل رجلين تلاميذه، يوم الجمعة وهو بيجلد إلى آخره. فده كيف نقضي أسبوع الآلام. بس كل ما نفهم قصة خلاصنا هنعرف نقضي أسبوع الآلام مظبوط. طولت عليك في الإجابة، بس الموضوع ده أهم حاجة، إن إحنا نفهم قصة خلاصنا. أعتقد يا سيدنا دي روشتة حلوة جدا إن إحنا نبدأ بيها أسبوع الآلام. وفي نهاية الحلقة كنا عايزين نعرف من نيافتك أقرب شخصية من قلب نيافتك في قصة الصلب كلها. ساكبة الطيب الثالثة بتاعت يوم الأربع. أصل في أسبوع الآلام في 2 سكبوا الطيب. واحدة سكبت الطيب يوم السبت بالليل اللي هي مريم أخت العازر. واحدة تانية سكبت الطيب يوم الأربع في بيت عنيا برضو، بس دي ما نعرفهاش مين، ما نعرفش اسمها. ذكرها معلمنا متى ومعلمنا مرقس، وهي امرأة مجهولة مختفية. دي أكتر شخصية بتأثر معي في أسبوع الآلام. أنا عندي كتيب صغير اسمه ساكبات الطيب وطيبنا المسكوب، في ال3 اللي سكبوا الطيب. تمام، شكرا جدا لنيافتك، ونتمنى ان احنا نستمر كده في اسبوع الآلام ونبدأ بداية جديدة، حتى بداية جديدة لأنفسنا. شكرا للسيد. ربنا معانا جميعا ويعطينا أيام مقدسة جدا. عايزين نقول لكم ان احنا في بداية اسبوع آلام مختلفة، عايزين نعرف الشخصيات اكتر علشان نعرف انت مين فيهم. مين فيهم فضل هوا